هذا دينار عراقي. لا، ماني مخربط، شايف انه بيه ثلاث اصفار، لكن الشعب العراقي يتعامل مع الالف وكأنها دينار، حتى ان الورقة النقدية من فئة 250 دينار ينادوا لها ربع. فالحكومة قالت اذا الشعب يوما اراد حذف الاصفار فلا بد ان تستجيب الحكومة. امزح طبعا، لكن بمشروع متجدد لحذف ثلاث اصفار من الدينار العراقي، يعني ال1000 دينار عن جد تصير دينار. طب ليش كثرة هالغلبة وحذف اصفار وربع ونص ومدري ايش؟ خبرني من الاخر، هذا الاجراء ايش راح يفيد الاقتصاد العراقي؟ والله ما راح اجاملك وراح اقول لك بكل صراحة انه الفائدة الرئيسية من حذف الاصفار هي فائدة معنوية، يعني الشعب راح يحس انه عملته صارت قوية. والفائدة الثانية هي تسهيل المعاملات النقدية بالعملة العراقية، يعني بدل ما تشيل شوال مصاري حتى تروح تشتري سيارة، راح تقدر تسوي هذا الشيء فقط برزمة صغيرة من الأوراق. لكن تكلفة طباعة العملة الجديدة وعدم الاستقرار السياسي.